وانا بموت فيك. حبيبي بتعرف ما عم بصدق انه اخيرا زبطت معنا. ليش انا اللي عم صدق؟ يعني والله الارض كلها ما انا حاملتني، عيوني ما عم تصدق انه نور عيوني قاعدة معي ولحالها. لك اخ بس رفقاتك اغلظ من هيك، بس الله ما خلق. ايه وانت احب على قلبك، دائما بتجامله. ولك تقبشي. sorry يا حبيبي. تعال شوف ذاكرتك، بتتذكر هذا امتى هديتني اياه؟ ايه بتذكر. امتى؟ يا ستي هذا لحظة شوي. بعيد ميلادك. برافو. لك ولي انا بضحك، شو مني الضحكة؟ بس حلو ما؟ بجنن. لك شو بدك؟ حبيت اقول لك بس انه السيارة الكيا الفضية اللي لونها حديدي غامقة كثير اللي برا واقفة لك؟ لا مو لي. بس حسب علمي هي لك استاذ. شو قلت لي لونها؟ غامقة كثير فضية حديدي. ايه شو بها؟ حبيت خبرك انه اجى المرور هلا وحاليا عم يقطروها وياخذوها على الحجز، هذا اذا ما اخذوها وخلصوا استاذ. شو عم تحكي انت؟ ولي على حظي. بتحبي اجيب لك شيء مدام؟ ايه جيب لي الحساب، لانه هيئتها بحياتها ما حتكمل معي. الله يجعلها اكبر المصايب.